Divorce ولا انت يا مدام؟ انا قاعد يخرج فيا، عيطت لولادي قلت لهم راه يخرج فيا، رحت عند اختي ضيفه. ولادك كبار؟ ولادك كبار؟ كبار. متزوجين؟ كبار كبار، متزوجين و بصح شنو هي السبه madame، sans être curieuse؟ ما كان حتى سبه. شوفي، كل يوم مصيبة في الانترنت، mais قلت لي 2 3 تاع الصباح، وديك الهضرة تاعو هو رجعها عليا انا. واه كيف؟ مدام قعد مدام، ما وخرتيش من بلاصتك، من فراشك؟ Jamais في حياتي، في حياتي 40 عام وانا نرقد حداه côte à côte. ما شفتيش كاع، ما درتيش كاع l'enquête بلي راك بالك راه مع وحده، بالك جيبي شهر؟ Sûrement كان مع وحده، راه وين عقد عليها، même pas رانا في وين في un mois من اللي جابها، كان مفتح عليها وبالخيانه ويشرح فيها. اه، قولي لي كانت عندها وحده، ما تقوليش لي هاك. باينه، لا، باينة باينة. كان خادعك، c'est pour ça. واه، هو راه وين جابها وانا خرجت هكذا à zéro. واه، خليه خليه. واه. كنت تنفع هذه اللي جابها. واه، عشان انا نهضروا ما كاش confiance. شتي الرجالة يروحوا بالتالي شوفي اختي، ما ديريش confiance، ديريش confiance. شوفي الدراهم اللي عندك ديري قارون خزنيهم تحتك. انا لالياتي هنا يلموا ويواسوا في دراهم ولادهم، زعما ان شاء الله يا ربي غير يحفظ لي ولادي، انا ما خصنيش، ما خصني. ايوا وانا شوف. Pas de confiance اختي، pas de confiance. Pas confiance، واه. Pas de confiance، انا راني ب choc يا امنيني. الراجل تتوقعي منه اي شيء، بصح انت بزاف، 40 عام تاع عشرة، ايوا بصح facilement هكا. Facilement، ولا غير facilement. لا، باينة هذه اللي كانت معاه باينة تلفت الهرات. واه واه. ماشي question تاع علاه يتلف الراي؟ كاش كيما مرتو وولادو اللي رفدت معاه الميزيريه ورفدتي معاه الراجل يكون الكبيرة والحوانه والهراوه، ولا en fin de compte كي توجديها لها وتسقميها لها تخرجي لا à zéro. الراجل ما يستعرفش، الراجل ما يستعرفش بهذه الصوالح، ما يستعرفش تخرجي بلي تيري. درتي لهم موقع. شي تسمحوا لي، تفاني تعرف جيب ال chargeur. واه واه، ما بغيتش مسكينه حبس لها الهضرة في النص. هيا. لا، لا. بلاصتك بلاصتك، خف. معليش اختي، الراجل ما كاش confiance. واه عمري واه. وحده دير confiance في عمرها، في عمرها. الدراري وما واه، ديرش سي واه. Confiance. الدراري شوفي، قال لك شبع وطبع. أنا بغيت. الدراري اعطيهم على حساب واه واه. ما نيشان، انا نقولها اختي، نقولها. نقول لك. نيشان. انا ولادي رفدت عليهم الميزيريه الكحله، en fin de compte ديرهم بديارهم وراهم في الخارج، واحد ما استعرفش بيا. يا في الخارج. قلتي لهم، حكيتي لهم على بوهم وكاع. شيطنهم، واه، وقال لهم باللي هي اللي بغات تخرج وهي ديك، وهي في الواقع والله ما خرجتها. كل يوم يقول لي صايني بعت الدار، الشاري راه جاي يخرجك، راه صاي l'huissier راه جاي يخرجك، راني جايب l'huissier. كل يوم يهدد فيا كي عيط. شوفي، الغلطة اللي درتيها اللي خرجتي من دارك، ما نكذبش عليك حبيبه. بصح تعطيك يا ولا يدير، تعطيك يا ولا يدير. ما يخليه يدير، ما على بالكيش به، ما عندك والو، ما راكي دايرة والو. لا لا، ما نقصي غير، ما راكي دايرة والو. لا لا، ما كان تا preuve، ما كان تا preuve، وعند تجي comme ça preuve، لو كان ما كاش preuve، ما كان حتى حاجة، غير يتعقل. ها ها ها، تهدر في ها تضلي في الانترنت، ها هو الانترنت. قلت له كاع نصارهم يضلوا في الانترنت، كاع نصارهم يضلوا في الانترنت، راني نقضي قضياني، راني ولا انا نطيب. كبرت راني ولادي نطيب وزوجتي. داري، واه، ولادي كبروا وصايي، راني قيس، راني متهليه في روحي. الا خرج ندير sport ولا خرج c'est normal، او دوك نقعد غير مقابلاتك c'est normal، بصح نخرج بالمشاورات كبير تاعو. عليك، كبير عليك، كبير عليك بزاف. لا لا لا، ماشي كبير عليا، هو زايد 62، ماشي كبير عليا بزاف. غير صغير، زيد 62. واه صغير، وانا كان قدامي صغيرة ورباني على يده. وشتي حنايا نخافوا من والدينا، نخافوا من خوتنا، حنا ماشي تاع هذا الجيل تاع دروك، حنا شتي العقلية تاعنا تاع بكري كي دايرة. واه واه واه. جينا نخافوا من والدينا. هذا باينة باغي جديده، باغي هذوك تاع جاب وحده جديده، جاب وحده جديده، جاب انا l'auto تاعو ما يخلينيش نسوق فيها، قال لك جابها راهي تسوق هي وياه، علمها تسوق. هيا شديري به واحد كيما سمحيلي، شوفي شوفي، كون ما خرجتيش كاع من دارك، كون ما خرجتيش، ما نخرجش اختي، يدبر راسك، يمكن ما عنديش وين نروح. شوفي كي الشغل هو il est intelligent، كي الشغل قاعد يحفر لي وانا ماشي فايقه. واش يحفر لك؟ زعما كيف تخرجي؟ واه كي شغل حفر لي، كي شغل حشاها لي. لا بصح ما تخرجيش مهما كان يستفزك ما تخرجيش. ولا ي provoquer فيا وانا يا كي شغل غير ماشي فاهمه، ماشي فاهمه. ما تخرجيش، احسن العون. شوفوا الشيرات راكم ما خرجتيش، غير الفم اللي يقولها. لا غير الفم اللي يقولها. كان يتهدد عليا، كان يتهدد عليا، يتهدد في الباب، يبلع في الباب، الاخر في الباب، زقا زقا، نكريش نكريش. الراجل كي يبغي يكره العيشة تاع المراة تقولي نروح، قالت لك وحده في الزنقة تقولي نبات في la gare وما نقعد في ديك الدار. كرهها لي. شوفي حتى قلت انا صح ديت بالي ورحت عند اختي، امنيني même pas شهر حتى صيب الراجل حطني في الشرع. كي وقفت انا وياه الاولى، تعرفي واحد ال juge خرجت لي، ما تامنيش، تقول لي مخلصها. رب ديك ال juge تعرفي وقفت لي هنا ولا تقول لي باللي بصح هاك انت كي قد انايا من بكري، انا مولا 18 دايرة piercing فيني، ولا تقول لي وانت كي قد ال piercing، قلت بصح انت كي دايرة للصلح. دخلها. باش تصافي تدخلك. ال juge تاع البلاد، عندك ال juge اللي قاريين في البلاد. رحت تعرفي رحت اشتكيت فيها لل procureur général، رحت اشتكيت بها، درت فيها برية. ما داروا لها والو، ما داروا لها والو. تسمى الجلسة الثالثة والرابعة والخامسه، تسمى انا ما حضرتش، تسمى انا ما حضرتش، كي ما حضرتش يسمى حكموا عليا غيابيه. Oran 31، كي راكي عمري؟ طلعي معنا Oran 31، بعتي لي. هذه سمعتي. بصح انت لو كان ما طلقتيش خليه معلق. لا لا لا، ما كنتش نطلق، بصح طلقني صاي، والعصمة قال لك في يد الراجل. ياه واه. العصمة في يد الراجل. السلام عليكم. الراجل كيقول نطلق، c'est bon في البلاد ما عندك. سلسبيل، السلام عليكم. ما عندكش دراري صغار باش يعطوك سكنه ولا يعطوك، ما تسالي والو. خرجت ب 7 ملايين، خرجت نتيري داري دير مليار ونص. كنت تشوفي الداخل كي دايرة، غير روبوات وغير غير نجيب نطلع عند بنتي فرنسا، غير نشري، غير نجيب، غير نروح نقول لك mes enfants، روح ترقد، mes enfants ما راح نقول لك عمري وانت كاع ما سيتيش، ما خفتش تبدي ما سيتي. قالت لك وحده تشوفي الحية شواله، ما رحتي عندي هكا طحتي عليها دار تاع مليار و700 خرجتها في دقيقة ونخرج. بصح روحي نقول لك جابها من سطيف، وانا وين نعرف الطفله؟ طفله انا خاطيني خاطيها. اما لا هي اللي كانت تحرشت فيه. صح، mais كان يبلع الباب وكان كاع ما سيتيش هكا كي تشوفي الدعوة شماش هذه. ايوا امنيني امنيني، كي نقعد هكا في الدار يقول لي شكي قاعدة ديري في الدار؟ دي هكاك خرجي، نسا راهم برا يدوروا، روحي. ويعيط لبنتها يقول لها اللي كان في الزنقه. واه اقسم بالله مش قلت لك كان يحفر لي وانا ماشي فايقه. طاي كان يعشق في الاخرى، كان داير حسابه. كان يحفر لي. واو. سلسبيل، سلام. سلام. ايوا en fait كنت خرجوني zéro. 7 ملايين كاع حياتي complète ضيعتها، وصغري عطيته له وعطيته لولادي وعطيته، en fin de compte ديت 7 ملايين يا طيب ما تكونيش الحكم بالقلبه، خليه يروح يرنك. يا درا الجزائر، يا درا يا درا. لا تقول لك piercing كي قداه، c'est grave، تسمحي لي مانيش عارفه وراهم يقولوا droit تاعهم. واه. ال juge هنايا في فرنسا فيك ال juge تروح هنايا كاع مش عارفه الشاربه دير خدمتها ودير القانون تاعها. ما كان ما دخلها باش راكي لابسه jupe mini ولا راكي دايرة piercing ولا شعرك اصفر ولا كي عريانه، هذا المشكل تاعك، c'est ta vie personnelle. هذه حاجة personnelle، هذه حاجة personnelle، هذه حاجة بين المراة والراجل intime. هذه juge ما كان ما دخلها فيها، هي ساعيه للصلح، هي الناس يروحوا عندها باش دير الصلح، ما كان ما دخلها دايرة tatouage ولا دايرة عاودي لي طاح راح راح. ما كان ما دخلها. alors وقفت لي امنيني، تعرفي كي نرفيت عليها بغيت نضربها، تجاو البوليسيه وقروني. لا لا attention لا. كي شغل حقدت عليا، كي شغل حقدت عليك. واحد كاين نساء، كاين نقول لك كاين اللي هكا يكرهوا النساء، يبغوا من النساء يطيحوا عندهم يطلقوا. بالك هي عندها مشكله، انا نقول لك. ماشي عندها مشكله، هما اللي عقده، عندهم عقده. ماشي عندهم، هما ما عندهم، ما يجوش هما يديروا les piercings، ما يديروا، على بالك ممنوع. واه نيشان، ولا كيما قلتي بالك غارت منك. وغارت باينه. سلسبيل، عطينا كلمتك حبيبتي. واه. قلت لها اختي. سلسبيل. وان شاء الله بنتي. خمس صباح وانتي طلعيني طلعيني طلعيني، وكي قاعدة هنا قاعدة تقعد في السينما تاع ديسكو الاخر تاع الهوكار، قولي كلمة ولا خرجتيني قلبي. واش عندك سلسبيل؟ قولي لنا واش حكايتك. كي قلتي لي ما تعانديش، قولي لا باللي راني كبرت وكاع، قلت لك باللي عندي 22 عام، مش باغي نقول لها كبرت وما نعندهش. شكون هو ما تعانديش؟ nerveux. وقبيله كي قلت لك منيرفي قلت لي ما تعانديش، قولي له راني كبرت وراني بولادي وكاع. رسلت لك قلت لك عندي 22 عام، ما عندي ما نكذبش، باغي نقول له راني بولادي، déjà ما عنديش ولاد. بصح منيرفي انت عرفتيه منيرفي. صح سمعيني، انت عرفتيه منيرفي، عشقتي فيه منيرفي. لا ما كاينش كاع كيما كان شوية، كان شوية. هاو c'est normal ma chérie، قبل الزواج ومور الزواج ماشي كيف كيف. تتبدل الحاجة الا قالك انت تصبري، تعلمي الصبر. الصبر يا اختي، شحال غادي نقول لك، راكي عادة صغيرة ومازال شوف انا من يكون انت ça se voit que tu es calme، من يكون يزقي انت سكتي، هذا ما كان. عطيتك النصيحة في ال live. وسمحتك كي قلتي لي قولي له بلي ولادي وراني كبيرة وكاع، هذيك هي قلت لك طالعين. ما زعما قلتي لي انا صغيرة. شوفي يا ابو العقل ما تحصيه، لا عند كبير لا عند صغير. كاين راجل اللي عنده 23 عام 25 عام وتقيه راجل وزعيم ومثبت وعقله يوزن بلاد ويسوق بلاد، وكاين راجل اللي عنده 50 عام وتقيه عقون وبهلول، قالت لك وحده وما معاش كلمة مفيدة ما يعرفش يقولها، ماشي مسير داره وولاده، غير من ربي ديك المراة قاعدة و ça y est. Ça veut rien dire ma chérie. حاجة اللي نقولها لك صبري حبيبتي، صاي. المجتمع تاعنا ما يرحمش. الصبر يا عمري الصبري، وان شاء الله ربي تقل موازينه ان شاء الله، هذا ما نطلبوا لك. ان شاء الله حبيبتي ان شاء الله. نسا كاع راهم مغمومين، حول الشيرة تاع ما نديروش مظاهره ونخرجوا في الزنقة، شكون تخرجوا معايا؟ راهم كاع مغمومين. خرجوا كاع نخرجوا، كاع نخرجوا. بصح غادي نعاودك حبيبتي باش الناس ملاح وكشي تهضري كربت الصح طلعنا معاك. يسلمك عمي ربي يخليك. خيتي 22 عام راهي غاده صغيرة، والصغير يتقلقوا على الزواج، ما يعرفوا عقليتهم، ما قالت لك وحده الزواج راه واعر. بكري الشيلات، بكري كانت النية، وبكري كان حب، وكان العشق عشق، وكان و à savoir راهي تقول لكم 40 عام وما شافش الدنيا، جاه ال retour d'âge، ظنيت كاش وحده مسكينه راكي مهبوله، ركست له كي شابه chouchou ça y est مرت 40 عام وخلاها عليها. الزواج كان بكري والنية كانت بكري، 22 عام قعدي في دارك خدمي اختي، ديري avenir، ديري permis، ما تجيبيش غراوي ما تقلقيش. الراجل ديه 7 خليه هو يجي موراك. بغيت نقولها ما تجيبيش غراوي. 22 عام انا نقعد في الدار، 22 عام تقعدي في الدار ديري طابليه وتولدي صغيرة وتكبري والاخر وهمه وكبره، من ديري 40 عام تقي روحك شيبانيه داده اختي؟ لا عمري صاي دروك رانا في وقت لا غالب، وقت تبدل. تزوجي ولا 32 عام 34 عام طالعين، جيبي غريان زوج صدقت الدعوة، اللهم بارك راكي قاعدة في دارك، ما صدقتش اختي ايا كنا في رحبه on va remercier. الله نيشان 22 زعما 22 عارفه ولا دروك ثاني الموات ماهمش يهضروا بناتهم، يعطيك غير يتزوجها ادمر وقول ما دمرتش، يجي هكا وحده كلب تقول لها هاك ديها راهي غير قاعدة يا زوجت وحده زوجه بنتي خلي بناتك تحت. ما نمشي نعرفوا المهم يزوجوا صاي. الزواج كان بكري والله العظيم، كانت شوية البركة وكانت ما دروك c'est bon. واه اختي واه الا ما راكي ما ربي. انا اختي شنو غادي نقول لكم؟ نمشي نعرفوا. ربي معاك ان شاء الله، وشوفي خيره في غيره، خيره في غيره، ربي كاتب لك تقعدي مع هاد العشرة وتطلقي. ما تشوفي ابتلاء تاع ربي، هذا ابتلاء. ما تمرضي روحك حبيبتي. وراكي ساكنة دروك، وراكي قاعدة؟ راني في فرنسا عند بنتي. يا يجيب لك النوم الصباح، ركبتي لنا les angines. راكي في فرنسا ماشي في الجزائر. يقول له راني في فرنسا وما نسمعش كاع بيك. هو وين راه؟ وربي خليني قالت لك عمي ماكرون. هو كسمع بيا. عرفت قالت لك راني في فرنسا. هو كسمعني راني في فرنسا هبل. يا بنيتي قولي لها قالت لك حنبوك جبتك ربي الا ما نديرونجوكش. لا ماشي قولي لها شوفي، قولي لها من عندي قولي لها ديري حنة وبصل فوق راسك، قولها انا شوفي، قولها انا حشرته وجبت معاه عيسى وجبت معاه العذراء والسبع واللمبه. ديتي الفضلة تاعي، ديتي الفضلة. قولها اختي، قولها ضربك غادي يجي ان شاء الله، قولها ان شاء الله الله يزايمك يعطيك وحده يخراوي يبول تحته. قولها هو انا اللي كنت رايده عمري راني في فرنسا عند بنتي وين الدايه قدر، وإلا بان لك كاش واحد هنا مليح راكي عاد صغيرة حبيبتي، غير حلال غير فاتحة دروك. ميرا السلام عليكم. هاي دروك ما بقى لك la mairie، ما بقى لك la robe blanche. حبيبه السلام عليكم محمد ولدي. كي راكي اختي ça va كي مليحة؟ يا بنتي كنتي في ورطة وربي يسلكك mes enfants ماشي عقلي عقلي. كي راكي اميره خليني نهدر قبل ما يجي، خليني نهدر. يا روحي قبل ما يجي روحي. تي اختي قلت لك انا عندي problème تاعو c'est que والديه يدوا له دراهمو مين يعطيه هو شغل داير له طلامس والديه c'est vrai ما عندهمش دخلو كاع، انا ما عنديش ما نهدرش على والديه يدوا له دراهم بالسيف عليه، c'est que انا يصرف عليا وكاع بصح مو متالبتني شغل باللي من par exemple نشري من كوش نديرو فيها رحبه، انا تاني خدامه نشري من كوش نديرو فيها رحبه ولا هي تدي ال triple تاع هذاك المنقوش، مهم ما تخليش. هذا المنقوش وهذا المنقوش انت على تبينيه على تروحي تجري في هو يقول لي وري، هو يقول لي وري، هو عنده علاقة مع مو وباباه ما تامنيش عقلك كي دايرة، كلشي يقول لي وريه، كلشي اللي نشريها يقول لي وريها لها، يقول لهم درت معاها، مين يقول لهم درت معاها النص بالنص، هي كيما هذه غير تالي، هذا غير exemple نهضر لك عليه. واه مين يقول لك درت معاها، مين يقول لهم درت معاها النص بالنص، هي تقول لي بصحتك وتقول لي تلعبها منافقه parce que عندها غير هو اللي يصرف عليها، زوج الاخرين ما يصرفوش عليها. هي تقول لي تقول موراها تضرب هذاك الدراهم تضربهم بال triple. انت قايمك حبيبه؟ قايمني بصح ماشي كيما هما يعطيهم، انا لا طاني كيما قال لك دورو يعطيهم هما 10 دور. بصح قايمك يصرف على داره، يصرف على ولاده. لا يصرف الحمد لله، حيا ما دخلش عليها. est-ce que كاش نهار demandé تي حاجة وقال لك لا ما نديرها لكش ولا ما عنديش ولا بعتي ولا قعدتي جيعانه ولا حيه بقات في خاطر كيما نقول حنا ينجم يشريها وما شريها لكش حاجة كيما هكا. جا دوك نعاود لك. روحي ربي ربي ودي قارعين هودها مسكينه هودت. نروح نقول لكم الشيرات بصح كاين اللي يدي امه الله غالب اختي، هادو والدين. شوفي انت راه ما خاصك والو اختي، بصح الا امه يعطيها قال لك شوفي كاين راجل، كل راجل وكيفاه الشيرات. شوفوا كل ولد ها راهي قالت لك جبتهم ومشي حنا فيا. الدريه زهر، هذه ديروها في راسكم، الدريه زهر، كل ولد وكيفاه. شوفي كاين اللي امه يعطيها هذيك الحاجة خطره في العام، كاين اللي مشي حنين كاع في امه ما تشوفش مسكينه لا حي. انا قرات لك الهضرة، انا ولادي الزوج ماشي حنان فيا، pourtant راني كنت عند اختي مقيوسه وانا عندي واحد ولدي في la Grèce، واحد في la Belgique، وها رمينا في زوج وماشي حنان فيا. هيا شتي اختي؟ وكاين الولد يجي طايع لامه بزاف، يبغي امه الله غالب، يبغي والده. وهي ça dépend، هي شوفي ça dépend من حنانه، ça dépend. كاين الولد اللي يكون يكبروا في الفقر، يكبروا كيما قلنا مشتاقين شكاره حليب وتيبانه كسره. généralement من يكبروا ويخدموا يقول لك انا نبغي نفرح والديا كيما كبروني، كيما وكلوني، كبروني بالقليل، كيما داروا فيا الخير، كيما من جاته formation تاع خدمته امه باعت نسيسه ودخلته يخدم. كاين des enfants reconnaissants يعقلوا على والديهم واش داريهم. هذه دريتك اختي تجي صالحه، هذه هي تزرعي تحصدي. بصح مسكينه كاين اللي تزرع وما تحصدش اختي، كاين اللي قاسوهم، كاين اللي قاسوهم في la pouponnière، كاين اللي قاسوهم عند جداتهم، راحوا داروا حياتهم، ومين يكبروا يقول لك ما تبغي ولا تكرهي. الدريه زهر اختي، انت وزهرك مدام. تعرفي ميرا لا والو. ميرا تعرفي انا ولدي كبير شا كان يقول، شا كان يقول للناس، يقول لهم باللي مالي تاكل في دراهم با، يقول لي انا صاحبته. واه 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 لا فريقه واعرين. واه دروك درك قلت لها جاب لك مرت الاب، يا دروك هي اللي تاكل في دراهم ماشي انا. خليهم كبرتيهم، هيا كبراتهم الله يسهل عليهم. يستاهلوا يستاهلوا الله يسهل عليهم. هيا خليه des fois تربيهم قالت لك الاخرى بالحنانه وتربيهم وتقلعي من عندك وتعطيهم ويخرجوا لك عديان. هاو يقول لك اولادكم واموالكم فتنة لكم، هي محطوطة في القران. وشوفي الغريه كما قلتي، وكلي طبعي كبري وطبعي، انا نقولها لك. هذا ما كان، هذا ما كان. ثاني ديري خير في عمرك. دي ماشي مليحة، ماشي مليحة اختي. ديري خير في عمرك. Oui c'est vrai يا بنتي، ما راكي هنايا ما على بالكيش بيه، والعام الجاي ان شاء الله. انا شوفي، انا ميرا، انا من بكري شركة. انا من بكري نطلع ونهود زعما، بصح زعما داري غاضتني. مازلتي صغيرة وتغيدك وقلت لك مش قالت لك هو ما حنا فراقه، هو مهبول ما حنا فراقه. شوفي ميرا، كنت طلق، شوفي ميرا اختي، كون طلقني ملي كنت صغيره، كنت جمل عليا سما à mon âge 58 ans شويه. ما يعني شخصي ما عندك صايبه كي باغي تعاودي ديري ضربك، ارواحي ضربك، ديري علاقة حب فيما يرضي الله. خرجي. علاقة غير هكا ضربك، ديري dessert، صاي المرقه فاتت، ال bouillon فات، الشوربة كملت، ضربك يدير لك حبه تاع dessert غير pour l'accompagner. قالت لك وحده، هذا ما كان ربي حلال ورسول الله اختي. هيا ضربك انت تعيشي حياتك. ضربك تعيشي حياتك، تعيشي اللحظه، والعام الجاي ان شاء الله قالت لك زيري روحك وتشوفي خدمة هنا في فرنسا، شوفي la maison de retraite، ما تقعديش في الدار. ان شاء الله. لا راكي à l'aise عند بنتك اقعدي الا شفتي. لا à l'aise à l'aise، بنتي شوفي، بنتي تربت كيما صاحبتي، بنتي تربت كيما. يا ربي خليهم لك. هيا وضربي له اللوطو ودي باللوطو. العام الجاي ان شاء الله ديري Clio 4 شابه وديري story ان شاء الله. اورو، خلي المرت العدوه تشوف. ان شاء الله. واه كنت اليوم بالفكرة. ان شاء الله يا اختي. والله ربي يفرحك عمي، ربي يفرحك حبيبتي. ربي يفرج ان شاء الله، ربي برحمته، والله غير ربي برحمته. ربي يخلي لك ان شاء الله بنيتك اللي حلت عليك الباب ان شاء الله. ما تخميش. عاونيها بدعوة الخير. هذاك مكان، هذاك مكان. هذا ما كان عمري، الله يحفظك حبيبتي. ومرحبا، الله يسلمك اختي، ميرسي اختي. سلامة عمري، سلامة. ايوا انا شو تقولي لي ميني؟ كنقول لك هذاك تقولي لي، تقولي كي عندك شو وافقه، شحال خلصتي اختي ولا ما خلصتيش؟ راكي مخلصة اختي الاخر تاعك ولا لا؟ امني بنتي اسمها ميرا كيما كيفك. يا عمري. بنتي اسمها ميرا كيما كيفك، والله ماكش تشوفي في le nom تاعي ميرا. ما شاء الله، واه نيشان نيشان. ايوا نلغالها ميمي. ودامي les enfants ما في ديري هذاك ال X وهو. هو اللي تشوفي وقيلا ديك. هيا صاي، شنو نقول لك عمري؟ نقول لك شوفي حبيبتي، نقول لك صحابي على دراهمك يا ام ميرا. واه. يا ام ميرا اللي ما عندكش الزهر، يا ام ميرا اللي كبروا فيك فرنسا وخرجاتك العين. ماشي لا والله العظيم. يا ام ميرا اللي قالت لك وحده راكي خطات تضحكي وخطات باتي تبكي على دمعتك في مخدتك. Oui حوجي، انا دوك نبكي دروك كيما قال لك صوفيا، دوك نحط وجهي. ما كنتيش من تحكي يا ام ميرا، يا العاقلة يا الحنينه يا الساجيه. شوفي لمي دراهمك اختي وديريهم وحده على جهه، دورو ينطح دو، شوفي ديري قوطي ونسيه، الاورو راه يدير 25 مدام، دسي 2 اورو 3 اورو. شوفي ما تبينيش ما عندكش البطاطا، مين يجي من الخدمة قول له ما كانش. لا شوفي الراجل مين يكون فحشوش ومتهلي في المراة وتتقدر عليه المراة بروحها، مين تكون فحشوشه وبوت فاميليا والاخر نفضيه، قال لك نفضيه في la baignoire، نفضيه اختي، قال لك هضروا اسمع الفيل، لا نفضيه في la baignoire في لافابو. والمراة مين تشوف الراجل، قلت لك مين تكون فحله ويكون الاخر، قسما بالله مين ما يكونش عنده، كاين المراة كاع ما تسالش عليه وتقول له خلي لي، تقول لك غير صاغي بالك ما راش عنده راه مزير، انت بروحك تروحي تشري وانا كاع كيف كيف، وتتقاوتي وديري الشاك والضحك واللعب. غير المهم قالت لك وحده غير هنا يغلب الغنى حبيبتي. بصح مين يكون الراجل مقنبس وجيعان، هذاك وين يزيد انت تولي حيريه كاع، لا كنتي انت بهلوله avec le temps تولي حيريه ma chérie. ما نجمتش. حبه بطاطا ما كاش باش ديري حشا، ما عنديش الحشا، مرسي زوج حبات بيض مع الفرماج، ديري فتاة كسره بالفرماج ولا دوك خليهم يرقدوا، قرعه حليب ما ديري له شرطي. الا ولفتيه خطره درتي له طاجين وحطيتيه له، يقول لك عندها، يقول لك كاع ما كاش عندها، تروح تشري وتحط لي. انا نقولها لك اختي، هذه هي، لمي دراهمك وديري حاجة على حسابك، ما راح تجي عندك عزوجه، ما تجي عندك حبيبه، ما يجي عندك حتى واحد، وكبري وليداتك وتخدمي، ما تزيديش تشري ال groupe باش تاع اكسيون وهذوك الصوالح كاع يكحالوا كاع يخسروا. انا نقولها لك ديري كيما الكور يديروا كاع دوك الصوالح تاع اكسيون تاع ال inox، ها هذيك باش ما تقوليش بلي ميرا تكذب. شوف لا نضل نتفرج شي كلشي، surtout دارك تعجبني الله يبارك. سلمك عمري، ان شاء الله ديري ما خير منها ان شاء الله، غير بالقليل حبيبتي. شوفي كلشي على حساب القلب. شوفي غادي نوري لك، ها ولا البلاكار، ها شوفي بلاكار تاع الدخله، ها. شوفي ارواحي تشوفي جيهان، ارواحي تشوفي. شوفي ها شريتهم وما درتهمش. ها راني راه غادي البلاد عندك. شوفي بيهم بالاخر الشباب. شوفي ها ولا جدد، قسما بالله الا جدد. هذيك هادو تاع اللي يديروا فيهم هادوك الكاوكاو وكل شيء. ها عندك même هادوك تاع les attaches، هادو الصوالح تاع الزواق. شوفي راني ملما كلشي لاختي في البلاد غادوني باش نقيسهم، ما نكذبش عليك. لا ما تقيسيهمش راهم جدد. قلت لها سمهم ما بين زهيره وسوريا اختي، وخليهم يجوا. صاي مانيش نجم اختي القرباش، ما نكذبش عليك. خلي في روحك simple، شابه دايرتها simple. يسلمك. ديري حاجة simple، ديري كيما القواد، ديري une plante في القنت، شري vase شباب، ديري مواعين على حسابك، وما تكطيش اختي داك المسيح كل يوم ومسحي حاجة وديري حاجة كيما الكور يديروا. صاي داروك c'est plus à la mode، هذوك ال serviettes وهذوك ال doré وداك الاخر. صاي حاجة un joli cadre وبس. واه هذا مكان اختي، هذه هي. وان شاء الله ربي يفرج عليك عمري. ان شاء الله اختي، صحيتي اختي، ربي يخليك، ربي يحفظ لك ولادك ان شاء الله. ان شاء الله عمري، تهلي في روحك، تهلي في وليداتك. بالسلامة. وما ترديش الحر في ولادك. اي صحة، بالسلامة اختي. بسلامه حبيبتي، بسلامه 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 عمري. اورو 31 هي التالية، ونروح نرقدها. oui السلام عليكم ميرا، كي دايرة اختي؟ حبيباتي كي عشيتي ça va عمري؟ ça va حبيبه، كي دايرة لاباس وليدات ça va حبيبه؟ الحمد لله. شي بغيتك تطلعي معنا اخرى بصح معليش ما كنتيش راسلت لي. لا كنت y avait trop de demandes على بها ما خليتهم. بزاف ولا بزاف زعما c'est un sujet très intéressant ميرا اختي والله العظيم. والله c'était pas prévu، دخلنا غير كيما هكا vite fait. لا c'est très intéressant. شوفي غادي نجاوب غير واحد الشيره هذيك اللي عندها 22 مقلقة على الزواج، قولها باللي غادي تعطيك وحده زعما avec mon propre expérience. انايا je suis ingénieure en informatique ميرا، قريت في البلاد وزدت ثاني قريت هنايتو. قولها شوفي ما كاش كيما قرايتك 22 ما تعرفيش déjà. حنايا شوفي حنايا même pas ما عندناش ثقافة زوجيه، ما تعرفيش حتى كيفاش تتعاملي مع الزوج. 22 راكي عاد صغيرة. قراو les formations، l'expérience de la vie اللي قتعاشري، تشوفي تعرفي داك الانسانيتو. ال permis c'est un diplôme، ديري permis ك، ديري l'auto تك، ديري compte ك، ديري خدمتك، عاد من بعد كيما الكور. علاش حتى من بعد يخمو في الزواج؟ علاش 22 صغيرة تعشي enceinte، تعشي الغراين، تعشي التربية، تدخلي في dans une famille ما تعرفيش عقليتهم كي دايرة. بزاف. لا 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 لا، اللي الامهات يزيروا بناتهم يقراو، ديروا l'avenir الشيرات، خدموا ال permis، ديري capital، ديري commerce، ديري حاجة، ديروا des formations. اللي ما تعرفش français تتعلم français، اللي ما تعرفش ال permis تقرا غير في الدار، تثقفوا رواحكم، ديري خدمة، ديري حرفه، عاد باش من بعد تخمي في الزواج. وهذيك تاع ام اولادي هذيك ثاني زعما مسكينه ثاني قالت لك 40 ans et tout. العشرة، شوفي العشرة في التاشه، هذه هي عمرك في حياتك ما تضمني بنادم، الباقي هو غير ربي سبحانه. oui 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 انا نقولها. شوفي كاع ما تقوليش انا راجلي ما يشوش jamais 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 انا ما كاش jamais jamais. هذه هي ne faut jamais dire jamais. Voilà c'est pour ça ميرا اختي، الوحدة اللي تكون عندها commerce ولا تكون عندها خدمتها ولا قال لك الثقة في الوثيقة، وحده اللي خدامه ورزقها وصوالحها ماذا بك خويا. c'est انايا صوالحي وحدي وانت صوالحك وحدك. هي c'est vrai رانا واحد وكل شيء، بصح الزمن ما يرحمش، فهمتي؟ اي حاجة ديريها Trésor, شوفي عمري قلتي quand un homme te verra indépendante sans que tu lui demandes un euro. ايوا انا لهذا الراجل كي ما ندومونديش un euro اش ندير به اختي؟ واه والله نيشان شنو ندير به؟ déjà ميرا اختي في الدين تاعنا المراة تصرف الا حبت هي، même يكون عندها، فهمتي؟ الراجل هو اللي متكلف بالمراة. وهذيك الاخت هذيك اللي طلعت مسكينه تاع هذيك اللي قالت لك زعما ما يعطينيش وزي، علاش قولها اختي راكي زايدة على عمرك، ما يعطيكش عندك هذوك الدراهم اختي، خلي دراهمك لصوالحك، غدوه تمرضي، غدوه تبغي تشري فيتامين، غدوه تبغي تشري حاجة، تبغي ما يعطينيش. يعيطوا لك على بعد الشر، على امك على غفلة، غدوه يعيطوا لك على ابوك غمض عيني. نيشان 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 قال لك الدورو لك حل نهار دورو الابيض نهار لك حل. قال لك خبي القش الاسود اليوم الابيض. هذه هي ميرا اختي. روحي نقول لكم في فرنسا شكون اللي راه يجي عندها ما عندها حتى واحد. ديري canapé simple وطابله simple، على تزيدي على عمرك اختي. هذه هي، ما تزيديش على روحك. راجلك على حسب ما تولفيه، الا وليتي تحبري، الا وليتي تزيري وتحبري وديري، c'est pour ça هو يرخرطل من نهار الاول. الشيرات الدخلة الاولى، من نهار الاول الدخلة، حنايا انا جدتي غليزانيه تقول لك شوفوا يا بناتي، من نهار الاول الدخلة الاولى كي دايرة، كيما تدخلي معاه راجلك على حسب ما تولفيه. الا ولفتي انت بديك 400 اورو تاعك تاع les allocations ديري له كلشي، ريحتيه. هذه هي. هيا وخدموا الشيرات، خدموا، اقراو كتوبة، تفورماو، راه كاين كلشي دروك، راه عندنا الانترنت y a tout. ما تقلقوش على الزواج وما تقلقوش على الولاد وما تقلقوش حتى تتربي ولدك مليح مليح، عاد باش تزيدي داك الزواج غير بشوية بشوية. الحياة عمرك ما تprécipiter les choses، il faut pas précipiter les choses. هذه هي. هيا كلمة قاد شكون يعطيها الراي، لا غالب غير تهضر على حساب ميمتها ولا على حساب ايا كيف في فرنسا، ايا ولدي، ايا ديري دا على دا، ايا باش يعطوك الكواعب باش الراجل ما يروحش. يا بنيتي الراجل يكون يعول عليك. هذوك الولاد تعرفي ولاد فرنسا غير الامي تغبن بهم. نيشان نيشان. نجيب واحد ونصرف عليهم ما نجيبش ثلاثة وتعطيني la CAF دراهمهم، دراهم la CAF هاك. ما تديكش فيك يكون واحد من يكبروا من يديروا 12 عام 13 عام. Exactement. شوفوا الشيرات اللي راهم يسمعوا فينا. سمحي لي اورو الشيرات فرنسا دروك بكري كيف كيف بكري restaurant du، انا لحقت على restaurant du cœur، نكذب عليكم؟ بكري restaurant du cœur، les couches، الماكلة كي دايرة، الكاطو يعطونا تا السكر تا الشامبا يعطوه لنا. بكري كانت فرنسا شابه، غير مي جيتها انا في 2009 كانت شابه، دروك صاي دروك كانوا les brocantes. شوفوا جيهان بنتي كنت نروح عند واحد الروسية مين دير les brocantes نتبعها، la brocante تاع 91 BB puce. شوفوا القش غير معجب، غاسلينه الكاوريات ومحدينه، هي تقول لكم اورون 31 لحقتي على les brocantes. Voilà toujours عندنا les brocantes toujours، زعما بكري تاع les brocantes تاع برا. تعرفي شوفي من داك هذاك جيهان غير les robes تاع غير les robes تاع Zara، غير les robes تاع à l'époque 50 اورو نجيب لها filet. كانت سوريا اختي ولدت مورايا، نلبس انا ونلبس سوريا اختي. دروك راهي العيشة غالية، كلشي راه غالي. شوفي ميرا، شوفي ميرا اختي، شوفي صابو زعما داروا des statistiques صابو من 2019 ملي جات الكورونا. شوفي ميرا اختي، تبدلوا رجاله، تبدلوا العائلات، تبدلت صله الرحم، راحت العيشة زادت، الحية صرات في 2019 في العالم complet تبدل. شوفي شحال من عائلة تطلقوا في 2019، شحال من couple. La pression تاع le fait اللي كنا confinés. نيشان البركة ترفعت، صله الرحم راحت. ومن وين حنا كنا نسمعوا الاخي عادي اخته، هذه من وينتا هذه ما كانتش كان كاع هذه. هذه شوفي ميرا اختي، شوفي الحياة en couple بين le mari و la femme اللي كيفهموا الشيرات باللي عمرها ما تكون مضمونه، عمرك ما تضمني واحد، الضامن غير هو الله سبحانه وتعالى. على بها الشيرات الوحدة كي تولد عرفي باللي كاع في les cas. شوفي تتهجلي يلحقوك ولادك، تترملي ولادك معاك. على بها الواحد دروك ما يكثرش، تجيبي زوج وتربيهم تربيه صالحه وتقوميهم. شيء قال لك الفايدة ماشي في la quantité، في la qualité، كيفاش تربيهم، كيفاش تحطيهم في la société. هذه هي. ودروك الشيء راه غالي، دروك الولد راه يطلب والبنت راه يطلب، الواحد يقرا. راح نقول لك اورون 31 مين يكون ورانا كاع فيها. شوفي تكذب لي تقول لك مانيش فيها. مين يكونوا صغار تلبسيهم كيما شنو قلت لك، من ايمايوس تلبسيهم نيشان. هما يبدو يحلوا عينيهم شوية. ال basket ديال اليد 150 اورو، والله ما يلبسوا لك Primark وما يلبسوا التليفون. علاش؟ ال social media راهم يشوفوا كلشي في التليفون. حنا ثاني la faute تاعنا تاع التليفون تعطيه لولدك، خلي جده يرسم، خلي جده قالت لك وحده يقرا كتاب، خليه يبكي هو، ما تبكيش انت هي. نيشان. يشوفوا المايك، يشوفوا القش، يشوفوا اروحي تشوفي تلبسيهم، تشوفي قش تاع Primark، يقول لك moi je porte ça. واه اختي و ils sont pas compréhensifs، ما يفهموش la situation، يليق تشري لها ويليق، فهمتي؟ هذه هي. لا بها المراة شوفي كل الشقة كاع تاع الدنيا يرجع ليها. طلقتي راهم معاك، ترملتي راهم معاك، خرجتي راهم معاك. هذه هي. يليق دائما واحد يليق il faut être intelligent dans la vie. الدنيا قال لك الدنيا تكوني فيها ديبه، فهمتي؟ ديبه هذا معناتها خاطش كاع الشقة غادي يرجع لك غير اللي كنتي. هذه هي اللي كنتي. ورانا في وقت راه المرض بزاف، اورون 31 الخطر راه ضيق. شوفي المراة ثاني، المراة surtout المراة تلقى روحها كيما نقولوا حنا دير هكا ما كاش وين تميل، دير هكا ما كاش تعيي. شوفي تعيي واقفة، تعيي تقولي انا مراة وراجل، تعيي تقولي ربي راه معايا، تعيي ديرها courage. يجي نهار وين تفشلي اختي، وكي تفشلي غادي تضري غير روحك. Exactement، هذه هو قال لك. تولي تبكي من الداخل وتضحكي من برا، تولي كيما نقولوا حنايا راه مسؤولية تكوني déjà جاية عايه. كاين المراة اللي جاية عايه من دارهم، جاية عايه من صغرها رافده الهم، من تجي في هذه المرحلة تاع الراجل ما تنجمش، الله غالب، لا اله الا الله محمد رسول الله. هذه نفس وهذه صحه، لا يكلف الله نفسا الا وسعها. كاين الله غالب كل واحد وعقليته، كاين اللي صباره، كاين اللي خفيفة، كاين كل وحده وكيفاه، وربي معانا وصاي. ووحده اللي زعما اللي الحمد لله، الحمد لله اللي نحمدوا ربي عليها ونشكروه، هي اللي عندنا الايمان بالله سبحانه. مادام كاين ربي اللي خلق ما يضيعش، كل حاجة تتبدل ان شاء الله. شده في الله، شده في الله، ما تشدي في واحد في الدنيا. شوفي تكوني مريضه ميرا اختي، يكون عندك والديك تقولي لها ما ادعي لي، تكثري عليها، تقول لك بنتي راني ندعي لك، هيا روحي شوفي ربي، ادعي لربي ولزي ربي. فهمتي باللي شوفي راحت الدنيا كاع نروحوا منها ويبقى وجه ربي كذو الجلال والاكرام، يبقى غير وجه ربي سبحانه. هذه هي. وكاين حاجة ثاني الشيرات، قال لك الراحة النفسية من الراحة الجسدية، ما تزيدوش على ارواحكم. كيما هذه مسكينه دايرة les dépressions واحد تخمم في المصر، ما تزيديش. شوفي عندي 20 اورو نعيش على حساب 20 اورو، علاه نزيد على روحي؟ علاه تزيدوا على رواحكم تتعيوا رواحكم؟ المرض راه غيتسبب اختي، نتهلا في روحي. ما نروح نقول لكم الشيرات حاجة ثانية، ندير لكم petite remarque، ما تعاندوش السوشيال ميديا، هذوك الديار اللي كتشوفوهم et tout، كل واحد وربي شعطاه. انا ما نروحش، انا ماشي نخلص 1200 وروح ندير دوك ال canapé تاع الاتراك ب 3000 اورو، خاطر جارتي عندها ونغرق روحي. علاش ربي 3000 اورو راه قاد بلاصة ما كاش اللي يقعد فيه. فهمتوا الشيرات؟ هذه هي. انا نزيد على روحي، ندير تفريش الله الله بسداري، ومهم نلقاو تسيق وريحه تعطر ومبخره، الله يرحم ذاك الفم. هذه هي. على نزيد على روحي، ما تعاندوش. بدينا هكا. انا طروفه تاع الطلامه تاع داري الاولى جبتهم من البلاد، خيطتهم ليما في البلاد عند هذاك تاع طناطو، وراه العين بالله اورو 31 و les os شريتهم من جديدة. ومين تدخل هذيك الصاله اللي يدخل عندي ما يبغيش يخرج، تحاسبيني بربي. البركة، البركة جبتهم من البلاد، البركة، وغير بشوية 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 بشوية، والحمد لله. هو وانا انا تاني خدمت business الحمد لله، غير بشوية بشوية. نشري هذه ونبيع هذه، نشري هذه ونبيع هذه. شوفي والله العظيم ما جات في الصالونات تاع الاتراك، ما جات في الطوابل تاع الرخام، الضحك واللعب والزعاقه والبركة. وياما بيوت راهم، ياما بيوت راهم بالرخام، تبي الاب ما يقعدش في الطابله مع وليداته، تبي الضحك وما كاش. انا على نروح ندير les dépressions، روحي نشري صالون تاع 3000 ولا 4000 وانا نخلص 1200. لا يكلف الله نفسا الا، ما تعاندوش صحابات السوشيال ميديا، كل واحد ربي شعطاه. هذيك اللي كتشوفيها صحاب السوشيال ميديا كاين ما يبينوش كل شيء. انا شوفي انا نجم ندير لك live هنايا وتشوفي غير حياتك وانت تما، ما تشوفيش باللي فهمتي، ما تشوفيش بالك انا مانيش مبينة، بالك ما تنجميش تعرفي. Attention حبيبه، شوفي راهم بزاف هذا الشيء. قال لك الزوق والفوق والعشا قرنينه، ماشي كاع كيف كيف. Exactement. قال لك الراحة النفسية من قال لك الراحة الجسدية من الراحة النفسية. هادو الصوالح يضروا النساء في قلوبهم. تشوفي ديك المراة لابسه وتشوفيهم ب les ongles، تشوفيهم. انا على نمشي كيما كل واحد وربي شعطاه. عيشي على حسابك وكوني سعيدة باش تريحي نفسك، خاطرش كي تريح نفسك يتريح الجسد تاعك. غير ال moral يعير ال corps تاعك يطيح en panne. هذه هي الشيء، هذه هي الراحة النفسية من الراحة الجسدية. ريح روحي اختي، عندي 20 اورو طبسي سلاطه اختي. احنا بكري كي كبرنا ميرا اختي، كي كبرنا كنا l'ambiance وخوات. دروك كل واحد، دروك شوفي راه الماكلة، راه اللحم، وكاين كل شيء. والله العظيم العائلات ما يجتمعوا على طابله، واحد في تليفون، واحد في ordinateur، واحد داير les écouteurs، واحد كل واحد وين. بكري كنا على طبسي واحد، عائلة كاملة تتلموا البركة والضحك ونقعدوا على الارض. انا اختي نزيد على روحي انايا، على نزيد على روحي ونمرض نفسي. علاه تا ولاو les couples يتفرقوا غير على هذا الشيء، غير هذيك عندها وانا ما عنديش. على الفاني، على الفاني، على الفاني، على الفاني اختي. لا اختي ما نخسرش راجلي على 3000 اورو canapé ولا على الاخر. الراجل ثاني مليح ساند في الحياة. نيشان ميرا اختي ولا لا؟ ساند نيشان، قال لك الراجل مغطي خير من راس العيان. نيشان نيشان. روحي نقول لك ميرا اختي، الغربة الشيرات تبغي راجل ومراة اللي قد تكون بين الراجل، لا ما يسمعوا فينا خواتنا رجاله، اللي قد تكون النية وحده باش تنجمي ديري في الغربة وتعيشي وتكملي الحياة اللي قد تكون النية وحده. هذه هي اللي قد تكوني دايرة كي تتزوجي مع راجل في الغربة، اللي قد تقولي له خويا راح نقول لك اللي قنديروا اليد في اليد، راه قابل تبارك الله بلي انا وانت واحد في كل شيء حتى للمامات. هذه هي، راه قابل تبارك الله، ماكش قابل خويا روح شوف من جهة واحدة اخرى، ما تخسرني ما نخسرك. هذه هاو دروك تدخلي مع واحد كيما راهي تحكي لك الشراء، انا يعطيني هذه عقلية، هذه بواتنا يعطيني les allocations، هذه déjà اصلا ما فيهاش النية. هذه كيما قال لك 10 10 10 permanente، 10 permanente، راهي permanente هذه العشرة. فهمتي؟ النهار الاول خويا نتفاهموا، لا بغات كاع ما تعطينيش خويا، قوم انت قوم وصرف ودير كل شيء، ولا بغات تحل فيا بينك بين الله، ولا خليني لا بغات نخدم غير خدمة صغيرة، لا بغات تزوج سوايع في la cantine، ولا عندي 200 اورو ولا 300 اورو حر مالي ومعليش. هذه هي اللي قد تفاهم، كل شيء على التفاهم، كل شيء على التفاهم الشيرات. هذه هي، هذه هي. واحد ما يزيدش على روح اختي، راهم كاينين الكسوة، شوفي الكسوة بلاكاراتهم معمرين، البلايز راهم كاينين، ما لبسناهم ما والو. نعيش غير على حسابي اختي، نعيش على حسابي ونفرح بحياتي. هذه هي، كل يوم نفرح على كيما هذه مسكينه بالك الليل ما يشتر بدا. يعني اختي زيد على عمري، راني هذه malheureuse على خاطر l'ameublement تاع دارها، على خاطر le meuble. نيشان لا رفدت responsabilité ماشي من حقها ترفدها، راهي رافده حاشا normalement ما ترفدهاش. خلي الدار اختي، المهم الدار كي مسيقتها، كوزينه راهي نقية، الدوش راه مفحفح، الله الله بالجافي، حاشاك les toilettes les sanitaires راه نقيين، صاي هذا هو اختي. ندير تلفزيون اختي ومخده وكوفيرطه في البرد والدنيا وما فيها. علاه نزيد على عمري اختي؟ علاه راني ضامنه روحي اختي، من نركب روحي راهم الشيرات راهم غير يزحفوا، جوهم cancer du sein بعيد الشر علينا وعلى كاع البيت، المراة فيها كل شيء. نيشان اختي انا نزيد على نفسي، لا يمكن لي نعيش اختي عندي بيجاما تاع Primark تاع 13 ولا نلبسها ونكوافي ونماكي وبونتوفليتي لا بغات غير تاع 3 2 اورو ولا 2 اورو والدنيا هانيه اختي. حنا نزيدوا على رواحنا، ما تعاندوش السوشيال ميديا اختي. البيوت اسرار اختي، البيوت اسرار. دخلتي في دارها وشفتيها كي دايرة، البيوت اسرار. هذه هي الشيرات، هذه هي اختي. نعيش حياتي، نعيش حياتي ونعيش اللحظة، je profite مع راجلي ومع وليداتي، ما نزيدش على روحي اختي. canapé تاع 3000 ولا 4000 ما غادي، راهي جات زلزلة بعيد الشر ولا فيضان ولا كلشي راح في الماء. les quatre-quatre في الامارات، les quatre-quatre في الامارات والتوارق وال BMW راحوا في فيضانات. لا لا نزيد على روحي اختي، زيدوش على رواحكم. هذه هي la fréquentation تاني الشيلات تلعب دور. Attention شوفي ميرا اختي، la fréquentation ميرا اختي ما يعطيكش، يا راكي منا يا ما شريتيش. انا شرالي، انا كنت في Conforama شري chambre شابه. تتولي la fréquentation، attention la fréquentation. شوفي ميرا اختي دوري روحي، قالت لك واحد دور بال centre commercial، روحي لل parc جمعي مع شي بانيه قسما بالله ولي دارك. Attention نسا attention la fréquentation. شوفي الشيرات، شوفي ميرا اختي، ما كاش اللي راهي ترضح في صباحها. شوفي ميرا اختي، شوفي ما كاش la fréquentation تاثر عليك لو كنتي ما تدخليهاش في حياتك، عمرها la fréquentation. حنايا بنات وهران ما كناش عايشين حدا la corniche، ما كناش حدا عايشين حدا الصوال، على ما خسرناش في داك l'époque. علاش ما خسرناش؟ تربيتك وكي دايرة اختي، ها رانا في الغربة ثاني ما شاء الله علينا. تربيتك اختي ما كان حتى وحده تاثر عليك في حياتك، حتى وحده ما راهي تخلص عليك فاتوراتك ولا ماكلاتك ومشرباتك. انت وما بغيتي، انت وما بغيتي اختي، بغيتي تخلطي الناس وتسمعي للناس، الله يسهل عليك طريقهم راهي باينة. هذه هي، حتى وحده ما تاثر عليك اختي. عايشه في داري تاع راسي، نهار اللي تضايق عليا اختي ندير غنية ولا ندير مديحات في داري، راني نزهه ونلعب مع روحي. هاي لا كايلي كايلي كايلي، ايوا انا جبت نهار يجي راني بطابلتي اون وكل نهار قلت لهم قالت وحده اختي ديري السوات، قلت لها اختي انا كنت ندير سوات البقرة يحكم من الاكتئاب ونبكي. تاليني غادي ندخل قبري وحدي اختي، سوات البقرة نعرف وين تنديرها، بصح اختي des fois تكوني مغمومه اختي نبغي ندير اختي الموسيقى وخليني نقرع جدي. C'est une thérapie madame، نلقاوها thérapie ديال الاكتئاب. ما تدخلوش روحكم في الناس، راني في داري وراني محزمه في داري وراني زغت في داري. شوفي والله العظيم الا مفتي قالها، قال لك باللي واحد المفتي كان يهضر قال لك والله العظيم الا الرقص يجيب السعادة للمراة، ما فيها والو. المراة لا حق على بالك في امريكان ولا les États-Unis من يجيهم هذيك les douleurs تاع l'accouchement et tout يرقصوهم. علاش؟ Parce que ال bassin يتهز ميرا، فهمتي؟ Le bassin هذوك les contractions ياثر عليهم الهز تاع ال bassin. هذه c'est ثقافة، امراة راهي ترقص في دارها ما فيها والو، راهي زاهيه مع روحها. المهم ما تدخليش في dépression تشربي les comprimés، المهم ما نروحوش الشيرات في اكتئاب، هذا هو المشكل. ما تروحوش في الاكتئاب تتولوا بالكاشيات عايشين. هذه هي اختي، راني نفرح في روحي، راني نماكيي نستيكي، راني نرقص. وراه المشكل est-ce que عيبك ضميرك يأنبك الا رحتي خسرتي على وحده ولا درتي سحر لوحده ولا كليتي لحم الناس ولا ادي. ما راناش نادو في الناس، رانا في ديالنا مسطورين. هذه هي اختي، هذه هي اختي. نفرح روحي بال maximum، زيديها من فوق شيرات غربه، ما عندك امك ما عندك اختك ما عندك بوك ما عندك خوك. هذه غير الغربة هذيك déjà غير تهضري عليها هذيك حاجة. هذه هي الواحد يزهد راح ونعيش اختي باللي كاين باللي عطاه لي، ندير كيكوطه تاع عدس والضحك والزعاقه ولعب مع ولادي ومع راجلي بالدنيا وما فيها. انا على نروح اختي نشوف اللي فوقي، قال لك اللي يشوف الفوق يتعب. اختي شوف غير الهدايا، هذه هي الشيرات، واحد يعيشوا اللحظة، عيشوا اللحظة. لا وصلهم la dépression parce que شوفوا كون جو شوفوا بالك 80% des femmes راهم déprimées في فرنسا ولا في الجزائر. علاش c'est quoi la question؟ علاش راهم déprimées؟ زايدين على رواحهم من هاد السوشيال ميديا، تشوف ديك الدار، تشوف ديك الرخام، تشوف اختي عيشي غير على حسابك، المهم داري نقية، المهم راني نقية قشي غاسله قش ولادي منقيين، هذيك هي الدنيا وما فيها. عمرك ما تشوفي على الفاني، الفاني يفنى، وربي سبحانه هو قسام الرزاق، ربي كي يبغي عند دقيقة يعطيك، كي يبغي عند دقيقة يقلع لك. هذه هي. وهذوك تاع السوشيال ميديا والله العظيم يا الشيرات ما عايشين، الا نصهم كاع مطلقين، نصهم كاع الاخر، والله ما يغويكم. هذيك غير مظاهر، هذاك هذيك غير les apparences، غير les apparences، les apparences. وحده elle partage معاك vraiment زعما حيتها وشهيه وحده قالت لي ميرا، قالت لي بعدا، قالت يكون انايا راجلي بالله عليا الباب عمري ما نقولها في ال live. قلت لها لا علاه؟ ولا حنا on est spontanée، on est spontanée حنايا. spontanée واه بالله عليا وصلت معاه حتى للطلاق وكل شيء، علاه نكذب؟ هذه هي la vie في هذه او ديبا. Je viens de rentrer des vacances, ça s'est très bien passé avec mon mari, il m'a acheté. شوفي كاع دابزنا 30 خطره وتصالحنا 20 خطره، نكذب عليكم؟ شوفي البيوت، كاع البيوت فيها des hauts et des bas، كاع الناس فيها، كاع كاين des disputes entre couples، كاع كاين هاد الصوالح كاع، c'est naturel، هادي c'est naturel في l'être humain. هادي هي شوالا الحية اللي راهي تدور دروك هما les apparences، هاد ال matériel، هاد الواطه، هاد الصوالح، الشيرات راهم يتاثروا مساكين، حاسبين هذيك ما تحسيهاش كاع حياتها كي راهي دايرة. ما تعاندوش وما تزيدوش على روحكم، اللي ماشي خدامه تعيش على حسابها، على حسابها، ما تزيدش على روحها. والديار ما الديار ديروا غير حاجة simple، غير حاجة simple، رانا عايشين، ما كان حتى واحد راه يجي عندنا. على تكثري الربوج والمواعين والمقالي والطواوي والصوالح، زايدة غير خرده على روحك، ديري على حسابك. انا ثاني هذه هي ثاني هكا ميرا اختي. حسبيني بربي هذا هو ال principe تاعي. هذوك الصفايات تاع les pâtes عندي زوج، ما نزيدش وحده كنا تاع ذهب، عندي كيكوطه وحده، طاجين زوج، ندير الموايه تاع البرقوق، مواعيني باينين تاع الكوزينة، ما نبغيش حيز. علاه؟ parce que لقيت روحي من نقيس الصوالح. غير جبد service تاع tous les jours شيرات و service تاع ضياف، حتى الشابة تاع ضياف تاع قهوة وتاع ماكله، وحاول service تاع tous les jours بزاف عليك. والعراس هنا في اوروبا راهم ينداروا في الصاله مقيومه بها بمواعينها، هل انا نكثر على روحي؟ تجي عندك مولي منفاس ولا حاجة، كلشي راهم يديروا في الصالات. هل انا نكثر على روحي الخرديز ونقعد كيما قالت لك وحده نقعدوا ندوروا غير في البلاستيك وفي الحديد حياتنا، وحنا في البلاستيك والحديد ندوروا فيهم، رانا ندوروا غير في الماعين وفي الشكل غادي كاينه. لا الشيرات روحوا ديروا sport، ديروا les soins لوجهكم، لا بغات كاع ما عندكش ديري gommage، ديري حاجة، ديري تهلي في نفسك. رانا نقولوا الراحة النفسية من الراحة الجسدية، هذه هي النفس تاعك اللي دائما طلعيها، surtout حنا نسا les hormones، toujours تكوني زعما مطلعه المعنويات لروحك، فهمتي؟ كاع ما نقنطهاش على روحي، ما تقنطوهاش كاع الشيرات على رواحكم، افرحي للدنيا تفرح لك، هذه هي الشيرات. اختي oui c'est vrai. هذه هي. ايوا ميرا ان شاء الله كل خطره هكا، كل خطره. يسلمك ميرا اختي، ربي يخليك ان شاء الله. جماعتك شابه وجماعتك حلوة. يسلمك حبيبه، ربي يخليك، يسلمك. وتحياتنا لبناتك مين. الله يسلمك، الله يسلمك، ربي يخليك، يسلمك. وكانوا ان شاء الله كاع الفحلات كيما اختي، وان شاء الله يجعلها في ميزان حسناتك. امين امين يا ربي. شحال من مرة مشي بها الاخر ولا ما تعرفش ولا، بصح انت تعرفي وانا نعرف، انا نعرف شنو نعرف وانت تعرفي شنو تعرف، بصح ثاني قال لك فذكر ان الذكرى تنفع المؤمنين. des fois تكوني في moment تبغي تسمع غير حاجة من عند حبيبه ولا من عند une personne اللي زعما تريحي منها. الحمد لله. الحمد لله. قال لك الرسول عليه الصلاة والسلام: الكلمة الطيبة رسول خير. شوفي، بكلمه بوحده ميرا اختي قادرة تصلحي اسره، بكلمه وحده قادرة تخربي اسره. هذه هي، تقولي غير كلمة طيبة وترفعي المعنويات، هذه هي الصدقة. الصدقة ماشي غير مال، ماشي غير الا ما كانش عندك المال غير بالضحكه، بالكلمة الطيبة لاختك، زعما كيما نقولوا تبتسمي في وجهها، اماطة الاذى عن الطريق. ربي الدين تاعنا زعما بينا ما تكوني فقيرة ماديا قادرة غير معنويا تدي صدقات. هذه هي. و il faut être toujours optimiste dans la vie، خاطر شوفي هاد الدنيا فانيه، غادي كاع نروحوا. شوفي ما راكيش ضام علاه نكتب. عيشي روحك شغل غادي تموتي غدوه. عيشي اللحظه، عيشي اللحظه. نيشان. 20 لحظة، خاطرش بعد دقيقة ما راهيش مضمونه. هذه علاه نروح انا نقتل روحي بالتخمام على الدار وعلى القش وعلى الماعن ولا وانا بعد دقيقة مانيش عارفه لا نكون فيها ولا لا. نتحكم مع راجلي، نتحكم مع وليداتي، نفرح. بعد دقيقة ما راناش ضامنين رواحنا الشيرات. هذه هي، ديروها مليح في راسكم. عيش اليوم كانك غدوه ما راكيش ضامنتها، ماشي يوم، بعد لحظة ما كيش ضامنه، même pas une seconde ما كيش ضامنتها. هذه هي، تعيشي هانيه، تعيشي هانيه، تعيشي هانيه. بصح بصح. هذه هي. هيا ليلة سعيدة حبيبتي، الله يجعلها في ميزان حسناتك يا ربي. merci beaucoup، merci beaucoup. ان شاء الله شو غادي نقول لك، يجعلها ان شاء الله نور عليك وعلى وليداتك وعلى مولابيتك وعلى صحتك ان شاء الله. يسلمك يسلمك. Merci beaucoup، merci beaucoup، merci beaucoup pour le partage، merci beaucoup pour le conseil. الله يسلمك. Voilà الشيلات تطلبوا لها ربي ان شاء الله يجعلها ان شاء الله حسنه عليها. Je t'en prie اميره اختي. شوفي مادام، شوفي حنايا رانا كيما قال لك المؤمن للمؤمن كالبنيان المرصوص يشد بعضه بعض. غير تشوفي اختك déviée toujours رجعيها للطريق. هذه هي، غير بكلمه واحدة. هذه هي، غير بكلمه نرجعوا خواتاتنا. ربي كثر من مثالك القلب الزين والله. الله يسلمك. ليلة سعيدة الشيرات، والله يلاقينا غير في الخير. الله يخلي الله في هذه الليلة. وشوفي رانا 1.6 K كاع الشيرات وخواتنا الشاشة اللي يسمعوا فينا. ان شاء الله ربي يا ربي اللي بيتها راه خاوي عمرها لها، اللي باغية الدريه ربي يعطيها، اللي زوجها ما راهش يبغيها الله يصلح الاحوال، اللي ولادها ما مش يسمعوا لها الله يصلح الاحوال. نبغوا كاع الدنيا تكون بخير، خاطرش كي تكون الدنيا كاع بخير حنا رانا بخير. هذه هي. ايوا والسلام عليكم. Merci beaucoup. سلامة عمري، نموت عليك حبيبتي، ليلة سعيدة. Merci beaucoup ميرا اختي pour ce partage. Merci. صحة سلام. ما كاينش مشكل، le plaisir est partagé ma chérie. سلامه، صحة سلام. سلامه حبيبتي، سلامه. شتو الشيرات ما شاء الله وكيفكم، يعطيك الصحة. Oui الله يجعلها ان شاء الله نور عليها ان شاء الله، مرا زينة تبرد القلب. واه امين يا رب العالمين. Oui Oran 31 c'est la deuxième fois يطلع معايا في ال live، ما شاء الله عليها. واه يسلمك عمي، ربي يخليك. Très très bien. Oui ما شاء الله، elle est instruite، عارفه الدنيا كيما نقولوا حنا، عايشه الدنيا هذه، قارية الدنيا ماشي قاريتها كتاب وستيلو وورقة. تحسبيني في دارنا يا عمري، ما شاء الله اختي. علاه راكي في داركم وراكي مع اختك وكاع، مرحبا بك عمري. هذا هو قلت لك، هذا هو المحتوى اللي يعجب. ولا جبدناها غير كيما هكا، عاشينا في sujet، وان شاء الله الشيرات، وان شاء الله يكون ال sujet عجبكم ان شاء الله، وكونوا قرعتوا شوية الضيقه معنا. انا نقول لكم نخليكم حباباتي، ونقول لكم merci beaucoup اللي كنتوا حاضرين معنا واللي قعدتوا من البداية تاع ال live حتى لدروك، واللي دخلتوا الشيرات جدد ديروا لنا abonner في la page فضلا وليس امرا. كل يوم كاين جديد وكل يوم كاين حاجة شابه. ومرحبا بخواتاتي اللي عجبتها دير abonner، اللي ما عجبتهاش تتفرج وتشوف، ماشي بالسيف البنات، قال لك كلشي بالسيف ومحبه ماشي بالسيف. من عندي انا الشيرات ونقول لكم نبغيكم ونموت عليكم. Merci beaucoup المتتبعات تاوعي، ان شاء الله نتلاقاو في ساعة زينة. ميرسي كاتي الحب، نتلاقاو في ساعة زينة خواتاتي، وان شاء الله الله يهدينا ويفرج علينا ويفرقنا بلا ذنوب ان شاء الله. ليلة سعيدة البنات et bonne nuit، bonne nuit.